بودي أن أقول بودي أن أقول يا ربيع عمر الخجول يا نواة الفرح يا حب سهر الأحلام والذبح يا شمس تقاوم الرحيل مني ترفض الأفول بودي أن أقول. This is in Arabic, so we will not understand it, but try to feel it. What is it about? I don't know, because I will revise something. what language is it? It's Arabic. Arabic? Yeah, Arabic. What's the subject, though? The subject, I don't know if I will read this one or not. We'll say this music, maybe I'll read. Okay. But I will tell you after. All right. Then I will revise something and I will see what I will Great. See. بودي أن أقول يا ربيع عمر الخجول بودي أن أقول يا نواة الفرح يا حبا سهر الأحلام وانجرح يا شمسا تقاوم الرحيل وترفض الوصول بودي أن أقول أنك انسكبت في وانصهرت بودي أن أقول أنك انسكبت في وانصهرت بأنك خسرت لي وانتصرت بأنك دخلت وما عاد فيك الخروج وما عاد في الدخول في عالم ثاني أخشاك وأنزف موتا في الثواني أهواك وهروبي دليل خجول بودي أن أقول كلام كثير كلام طول الميعاد طول الدرب وحيدا أسير جريح محطم الآمال والهوى بودي أن أقول بودي أن أقول يا نواة الروح يا ربيع عمر الخجول يا نواة الفرح يا حبا ذوب الأحلام وانجرح بين دم الفجور بودي أن أقول كلام كثير الفهول بودي أن أقول بودي أن أصحى الصباح على سلام الأمان ناسيا كل الجراح أنادي الهوى يرد الهوى أنادي الصدى يطول الكلام يقول الهوى بودي أن أقول أن أقول بودي أن أقول كلاما كثيرا كلام كثير الفضول بودي أن أقول صوت ذوب الأحلام وانجرح بودي أن أقول بودي أن أصحى الصباح
ناسيا هم عمر كثير الجرار، ناسيا أين المسار، ناسيا أين الهوى أين الجرار. بودي أن أقول كلاما كثير الفضول، بودي أن أقول ولكن الحروف لا تأتي، لكن الحروف يطول يطول الكلام، يقول الكلام يحط. The subject, it's, you ask about the subject, it's, how is it in English? I hope if I could say, but what I should say, or what I hope that I could say, there's many things talking about, many feelings inside us, we could express it for many reasons. So this is the part that we could not say it. مشاعر شتى نعلمها ساعة الترحال، مشاعر شتى نعلمها وأنا فيك قد غرقت وأنت فيك، وأنت تقول لي لم أزل ألملم أجزائي منك، ولا تزال تساورك المشاعر، والفجر يكثر الحنين يضم من خلال وجهك الصبور وكفك الأمين، من خلال ضم وقبلة على الجبين، كم أمين حبك تقول بسمتك، وكم يعيد وجودك توازن، وكم أدين لقلبك الكبير، كم أدين كم أدين كم أدين. يا سلام، طال الهوى بين الجروح
ودع الصبر محب ودع